السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة شيوات رشا. كنتمنى ان شاء الله تسمحوا لي على التأخير، كانت الظروف شوية صحية. نتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة ديال اليوم حضرت معكم هاد الشيز كيك بطريقة سهلة وبسيطة. نتمنى ان شاء الله تكملوا الفيديو حتى الاخير وتشوفوا الطريقة ومقادير لتحضير هاد الشيز كيك، ونبداو على بركة الله. والان ان شاء الله نبداو في تحضير هاد الكريمه اللي غادي نديروها من بعد القاعده ان شاء الله ديال شيز كيك. كنصايبوا هاد الكريمه هي الاولى باش نخليوها تبرد. كنحتاجوا ليها حليب محلى نيسلي وحليب بودر يعني حليب غبره وكريمه سائله. كنحركوا هاد المقادير مزيان كيف ما كتشوفوا ان شاء الله. نخلي لكم المقادير بالضبط مكتوبه في صندوق الوصف. كنحركوا هاد المقادير كلها مع بعضياتها، ومن بعد كنوضعوه فوق النار مع التحريك المستمر حتى كتعقد، حتى كيتغير لنا شويه اللون وكيتبخر داك الماء ديال ديال الكريمه اللي عندنا اللي استعملنا السائله. ملاحظه هنا هاد الكريمه ما فيها السكر، يعني بدون سكر. يعني كنخليو هاد الخليط كيطيب حتى كيعقد لينا شويه، يعني ما تخلوش يعقد بزاف باش من بعد ما يعذبكمش من تبغيو تمونطيو التشيز كيك اللي غادي نصايب معكم. والان كيف ما كتشوفوا هنا بدا كيعقد لينا الخليط. هذا هو القوام اللي غادي نتحصلوا عليه. من بعد كنحيدوه فوق البوطه وكنخليوه يبرد. ومن بعد ندوزو نحضروا يعني المرحله الثانيه لهذا التشيز كيك. الان بين ما عقدات لينا هاد الكريمه كنخليوها تبرد شويه على ما بين ما نحضروا الطبقه ديال التشيز كيك. بالنسبه لي انا ملاحظه بغيت نشيرها لكم، انا كنت بديت بالكريمه عاد درت التشيز كيك. نتوما تقدروا ديروا العكس، يعني صايبوا هاد القاعده ديال التشيز كيك. تخليوها في الفران تحمر شويه ومن بعد توجدوا الكريمه باش ما تجمد لكمش بزاف. هذه ملاحظه ان شاء الله نتمنى حتى هي ديروها. تبداو بالكريمه، هي تبداو بالقاعده ديال التشيز كيك هي الاولى، عاد تحضروا الكريمه باش ما تجمد لكمش بزاف وتجيكم الصعوبه باش ديروها فوق البسكوي. هنا بعد ما خلطنا البسكوي مع الزبده كيف ما كتشوفوا كناخذوا هذا القالب، اي قالب نتوما اللي عندكم اللي متوفر عندكم بالحجم اللي بغيتوه نتوما. انا هنا استعملت قالب صغير، بامكانكم تستعملوا قالب كبير حتى هو. غتقوموا بهذه العمليه كيف ما كتشوفوا ان شاء الله. الفيديو راه واضح. كناخذوا البسكوي كنحاولوا نديروا الجوانب هما الاولى مزيان وكنضغطوا عليه مزيان باش ما يتفتت ليناش. ومن بعد كنديروا القاع ديال هاد المول هذا حتى هو كنلبسوه بطبقه من البسكوي. كتبغي هاد المرحله شويه ديال الصبر باش تجيكم النتيجه رائعه ويجي الشكل ديالها، يعني الشكل ديال هاد التشيز كيك يجي زوين في الشكل وكيبان متقون، يعني تكون خدمه متقونه. يعني شويه الصبر وتقادوه ان شاء الله باش تجيكم النتيجه رائعه. كيف ما كتشوفوا انا غادي نكمل بحال هكا تنلبس القالب مزيان. بعد كندخلوا الفران شويه كيتحمر غير باش كيشد راسو باش ملي كنبغيو نقطعوا هذا التشيز كيك ما يبقاش يتفرتت لينا. كيف ما كتشوفوا هنا من بعد ما ندخلوا الفران ونخرجوا. واحد نصيحه نقدر نعطيها لكم لو بغيتو ديروها، تقدروا ديروا واحد الطبقه الاولى ديال الشوكولات دهنوها بالشوكولات. انا ما استعملتش، ما درتش طبقه ديال الشوكولات هي الاولى، درت الكريمه نيشان. ولكن بامكان الاخوات اللي مبتدئات خايفين يبقاو يقطعوا البسكويت يتفرتت ليهم، من الاحسن يديروا واحد الطبقه ديال الشوكولات يدهنوه كامل من الداخل. عاد من بعد يديروا المراحل الاخرى اللي غادي ندير معكم، يعني اللي غادي نحط بحال دابا هنا في هذه المرحله تقدروا نتوما تكونوا دهنتوه بالشوكولات. عاد حطوا هذه الكريمه ديال الحليب. هذه الكريمه ديال الحليب حطوا القياس اللي بغيتو نتوما. انا كيف ما قلت لكم سبقتها هي الاولى يعني برده جاتني شويه صعيبه باش نمددها فوق المول. ولكن بالنسبه للنصيحه اللي عطيتكم يعني سبقوا البسكوي هو الاول، عاد صايبوا الكريمه باش ملي تكون باقا شويه سخونه تحطوها فوق البسكوي ما تجيكم صعيبه. بعد هنا كنضيف هذا المربى ديال الفراوله اللي كنكون انا خديت الفراوله قطعتها درت لها السكر وشويه الليمون. خليتها طابت، رجعت عندنا بحال كولي ديال الفريز.
وكنضع طبقه منها فوق من هذا البسكوي. من بعد كنقبط هنايا الكريمه، كنكون خديت واحد القطره ديال الكريمه، ان شاء الله المقادير كلها غادي نكتبها لكم في صندوق الوصف. كنكون الكريمه قبطتها سخنتها وضعت فيها الشوكولات، خليته داب مزيان. من بعد هاد الشوكولات وهاد الكريمه خليتهم يعني واحد 4 سوايع 5، ولا تقدروا تخليوهم ليله كامله في الثلاجه حتى كيبردوا كيشدوا راسهم. من بعد كنبقاو نضربوهم مزيان حتى كنطلعوهم بحال هكا، باش كتجي هاد الكريمه خفيفه، ما كتجيش كتجي مهويه وداخلها الهواء، يعني كتجي زوينه. بعد كنوضع هاد الطبقه ديال هاد الكاناش مونتي فوق من هاد الكريمه اللي درنا فوق الفراوله. كنديروا طبقه اللي بغيتو، انا درتها حتى الفوق يعني وصلتها حتى للبسكوي. خليت واحد الطبقه قليله يعني واحد القياس شويه صغير باش نوضع فيه هاد الكاناش ديال الشوكولات. هنا عاوتاني قبطت الكريمه، تقدروا تعملوا الشوكولاته اللي بغيتو. انا هنا استعملت الشوكولاته بالحليب، يعني قدر من الشوكولاته بالحليب وشويه من الشوكولاته الداكنه باش ما تجينيش يعني مره في المذاق. ذوبتهم مع الكريمه، كنصفيهم مزيان. من بعد كنوضع هاد الطبقه فوق من هاد الكريمه اللي حضرت كيف ما غادي تشوفوا في الفيديو. بالنسبه للتزيين انا خديت شويه ديال الشوكولاته البيضاء، ذوبتها وضعتها في واحد البابي يعني ديال الفرن على شكل كورني، ومن بعد زينت بها بالطريقه اللي غتكون موضحه في الفيديو. بالنسبه للتزيين زينوا بالطريقه اللي بغيتو نتوما، تقدروا تخلوها غير بحال هكا، تقدروا تزيدوا ديك الاشكال اللي زدت بحال الشكل ديال العنكبوت بالشوكولاته الابيض. نتمنى ان شاء الله يكون الفيديو واضح وتكون طريقه سهله، ونخليكم ان شاء الله تكملوا الفيديو. وهنا كيف ما كتشوفوا الكاناش ديال الشوكولات، يعني هو الواحد اللي كيبغي يخدم بمواد يعني الجوده ديالها عاليه باش تعطيكم النتيجه زوينه. هنا الشوكولات يعني ذوبناه غير بالكريمه، ولكن الرجاء كيبين يعني بواحد كيجي كيبين يعني لامع بدون شي مقادير كثيره. كيف ما كتشوفوا هنا خديت الشوكولاط الابيض وضعته في هذا البابي ديال الزبده او بابي الفرن. درت لي بحال هكا، درت هاد الاشكال، يعني الاشكال هنايا التزيين زينوها بالطريقه اللي بغيتو. تقدروا تخليوها غير بالكاناش بلا ما تزينوها بالشوكولاته البيضاء، تقدروا تحكوا عليها غير الشوكولاط اللي بغيتو نتوما، يعني شوكولاته بالحليب. ديروا واحد الطبقه حتى هي تجي زعما غالبه وصافي. هذا هو الشكل ان شاء الله كيف ما غادي تشوفوا، كتجي زوينه في الشكل ديالها واكيد في المذاق. من بعد هنا كنخليها كتبرد شويه في الثلاجه، من بعد ان شاء الله غادي نديمو ليها معكم وتشوفوا الشكل النهائي ديالها. والان كيف ما كتشوفوا بعد ما خليتها ليله كامله، درتها في الليل وفي الصباح حيدتها من الثلاجه، يعني انا درتها في الثلاجه العاديه ماشي في المجمد. خليتها في القالب ديالها حتى كنبغي الوقت التقديم عاد كنحيدها من المول. كيف ما كتشوفوا انا حيدتها من المول يعني بلا ما تهرست بلا ما حتى حاجه، يعني البسكوي شاد راسو مزيان. يعني علاش هذيك المرحله ديال الفران كنديروها، يعني كتخلي هذيك القاعده ديال هاد التشيز كيك كتجي شاده في راسها، ما كتجيش كتفرتت. كيف ما شفتوا هذا هو الشكل النهائي ديال هاد الحلوه اللي حضرت معكم اليوم ديال هاد التشيز كيك. يعني سهله، بامكانكم تستغناو مثلا على القاعده درت ديال الكريمه ديال حليب باودر وحليب نيسلي، تقدروا ديروا موس وشوكولا بالحليب بالشوكولاته البيضاء، والاخرى ديروها بالغاناش يعني بالشوكولاته السوداء، غادي يجيكم جوج الوان. تقدروا تفنوا بالطريقه اللي بغيتوا، انا عطيتكم غير فكره، ولكن بامكانكم ديروا اي حشوه اللي بغيتوا نتوما. تقدروا تقبطوا غير الكريمه البيضاء مع الجبن الماسكربوني وتحطوا قطع ديال الفراوله حتى هي راه غادي تجي زوينه. تقدروا توضعوا قطع من الشوكولاته مع الكريمه البيضاء. يعني هنا بالنسبه للحشوه ديال هاد التشيز كيك تفنوا فيها كيف ما بغيتوا، يعني وديروها بالطريقه السهله وبلي متوفره عندكم. ما عندكم الشوكولاط الاسود بامكانكم توضعوا غير الكريمه البيضاء وتنسموها بالطريقه اللي بغيتوا، وديروا طبقه ديال النوتيلا حتى هي راه كتجي زوينه. يعني ماشي ضروري الواحد يتقيد بالمقادير اللي عطيتكم انا عطيتكم غير فكره، وكل واحد ان شاء الله يتفنن بالطريقه اللي بغا. نتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه. كيف ما كتشوفوا هنا من بعد ما قسمتها يعني كتجي بحال هكا، تبقى ديال الكريمه، تبقى ديال الفراوله، وتبقى ديال لاموس وشوكولا. نتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه وتجربوها. وتكملوا الفيديو حتى الاخير، وما تنسونيش من لايك ومن تعليق، واللي ما اشتركش في القناه يشترك. وان شاء الله في وصفات اخرى وفي فيديوهات اخرى. واعتذر مره اخرى على التاخير، كنت بامكاني ننزل هذا الفيديو قبل ولكن ظروف صحيه ما قدرتش. نتلاقاو ان شاء الله في وصفات اخرى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.